زول فلاوان، مرحبا يسون على الشين ناول كابيل، ان شاء الله هاتيلي مكامل بخير. هسا كينا صاد بارطاجي ايضا والله رسالة المحاجب انو كحملنا المحاجب، ما الا وين كحملنا المحاجب ادي خمم لي كومونتير شكو على بليبارا كحمل المحاجب خاطر ستان بليزير. سا مغابيل ملي راكي ثمورت مي تروحو على البحر، ما يتعقض كني وينا المحاجب سخونين حارين تي قرحانين كي تخما كيسقو قراحي ثارا مي يكونوا زعما ما تخمم تقراح خمثة كنت فغام. ان شاء الله فريمون والله راسي تقوسي كذا وندي عجب هاد سفيدي مديس ما الا ثين لا عمر تخدم المحاجب سي لوكازيون انتي تخدم سهل انت مليح يخدم اكون جاي هي نعدل لي زيطاب مشيت نخمم المحاجب باقيه ابري ذاني نجرب نبدا المحاجب باقي كتبتي ديك لي كومونتير ناقل كونتينيو فيسبوك نوال كابيل المحاجب باقي انتي تخدم كروبو ميكون يزمر ما نتخمم سوفوس السي كاع هي انا نستخدم روبو صافي داكي سور كاع 700 غرام لا فارين ابري لا كونتيتيف كاع كاع طاس مي زعما نكون متخمم الداو اني راسي جوطه مشطحت الملاح سنت جوالين د نفس الزيت والحقات جوطه مشطحت لا ليفر بولونجير يستخدمها ابري هذا كلش ثورة نسمي لاباط ناس ومن يحمل مي تخمم سوفوس تما سهل باسكو المحجب لا فاريني دون بروبوزي على الساقية اباريخ مع شويه نزيد لا ليفور تعاون الفارينة باش تفار الاستيك وذاكي داينا تحبسها جات بيبري عرفت واحد 5 مينوت مي كوميم ما سالنا شويه سوفوس ذاكي تولي مكا دارك على بات واحد دقيقه 2 مينوت سوفوسيو لاباطي لقد فغت من السقارة مي باش تساريوسين بيا الا قد تعرفين بيا لاباط نوين باش تفهمت المحاجب نوين علي ثنت كيما مسي خميت ربو سرنا سوفوس نوم لاباط تنزل تروبوزي وحده كي 30 مينوت نتا لاباط مي تجا تروبوزي 30 مينوت ابي بخي اكثر شويه ما الا تولم لاباط مي تجم تروبوزي مليح ما مليح تشوف مليح دوبلي الفوليوم الا قص ديكازي قبل تفورمي متي بالوثي ثورة تفورمي متي بالوثي نتي مشطاح دو تفاصوص نخدم راه تصن لا ليفر ابري الزمار مو تخدم راه كل ليفر بولونجير ما تبغى مي سما تروماركي موقع لاباط مكي يدفع فاد عاليت مليح تشبح انت مليح تبان بلي تعرف بيا ابري لا فورم لا بول كل يوم ذي خمي كي نيفا على حساب مكي ديفا دفع المحاجب سي مشطحنا تي قراني ثورة ذا ننجو لاباط تروبوزي واحد 15 دقايق باش نتخماوك شويه نزيد سفلى هكا كي باش تربي نتا راه قشر ثورة نعدد نبريباري لاصوصي المعاجب شويه شارت نتنعمر داخل ذاكي سخمة 3 طفصلين 3 ميطوشين قد مع الفصلة يزما هكذا كي الفصلة تخدم عورون دالك هكيا يزما هكاكيا تفاصو يزما تكين تفغى ما الا ديسيدي بدات تصدم الخضران ولا لافا كيفاش كي يزما ذاكي ضم قران ابري زعما ما تخمم ديريكت قال ديبيو تصدم كي باش تعاود مره تصدم لافا كتجز معاك هي كيستوالي ماكا اطلب صلميت كياس ويزام ثاني عدار طوماطيش
اسكسا خفيل يشلم من بعد يشلم لا ميثود نيض فريمون تكسم سهاله تسحمو ماما تيال طماطيش نولا ديك سيشل ماكي وحدس مين كاينه تكسا كاس الموس باس كسا زريعه من بعد تيزمع المورسو المشطاح كتولي ماكا وتساكي الميطوش داين نعدد السوق الميطوش قد الوصل هذا قد معد المقلي خماس الزيت المكحمة سرقاص الفصل ندير اتنقلو بيا يقلى بيا الفصل نياس الميطوش ثورة الملحة أسرنو تيشغل ثمقانتي في الزقوة اك تشغل طمقانت من طماطيش طباط باش يطفى على كولور تزقوة لاقي كي تولي ما كتقوا لاصوص صافي ثورة العدي غتصدى غتخمر داخل غربو خاطر لو تسخن ضاك يجي مرسوم نقي مقانت تزمر مفرقه كلاباط مديس واعر مليح يخدم يسدس كوينس نوض كي تنزل نتاع المقليه باش سنترنو فيون داشي بعد سنترنو شويه سكويا ابري يكون ميو با اوبليجي تخمم فيون داشيه مي بروبوزي عاود كاين اللي يدي دايا هذا كاع ناس فيون داشي لاصوص ندير ثنجا ديوك هذا كاع داين لاصوصي وثقوا اتجي السنسا ترجع تروبوزي لقات توال تصمت باش تنخم داخل المحاجب حتى هلبط نعمي تروبوزيا لاصوص ما تدار داخل الحيله فنعدد نعمر المحاجب لنا دا قد ما لابول تاع مزواروث توجور نستخدم بالزيت باش غادي يسهل ايطاليا نسرحو كي لاباطاكيا كي تولي ماكا ما ثوال ترققت مليح فيك تنال ان شاء الله نبوزي على المحاجب سورين وكل الفارينه ثورة كوماس غاد تجبدها سوفوس كي تولي ماكا باش السرقه مليح لاباط المحاجبه كي فرونشمون تفانت العالي انت مليح ميم سي نخمي ندز الفارينه مي تالمون تنسرقق تفانت فور ثورة نخدم لاصوص نيد نبريبارا كنيا تنخم كتلماس كي تولي ماكا من المسمن انتبليا من السمن ما كان ذاكيا نعمر داخل المسمن خاطي كي تولي ماكا بعد سالي الكوتي ياكي اكل الكوتي هذا نوع يدون تيسنات اباري المحاجب طاس لا بليبار كسنا نخمم المحاجب مي كي واش تبروبوزي لي فيديو ثاقي خاطر لا شين كي مش حشا ثاقي ديك سندني وليتي تفاعل ثاقي الله عمرك كيشمن تكوزين تقشيش انت مشطاحيتو صافي جيساي تبروبوزي ميم فهمتي باش تعلمي تخمم الحوايج ما تجبدم جبدت كان العقل سنديو نسقارص لاباط ابارين كثر الماس تيجيت كوما متجات مش ترقق مليح مليح يا خاطر ما تصرف ضاك ني زميره مثقرص
ميد بريفيرونس نديرها تعمر من محل بنون الا قد تجيني مزات العافيه كي قداك تتخمم المقليه. نعدلو سكويا ما دقي المقليه زعما تدهن مشويه الزيت كدهنها شويه ثورة خماط محجب ثيو ميكولا من المحجب نيوخ شويه وذ مقلفت هادي جين كيني تفايد شويه لاصوص وين قلت نقلب ما ثارو ماركي مذاقي مقل محجبه مكيد تالين معنى لاباطنا تاع الكبيه تما لاباطا كي دخما كي كيزما دخماسي سما مسمن دي فالعالي مليح العافيه الا قاتي لي موايا ولا قارس زقدم مليح اباري تقليبت بليزيور فوا كي باش نتقو بيا خير ولا تسجمل تسقوك فيوث الجهه في ثيكلت بون ذاكي ثم حجب ثيو براسك قابت سوق مي مقل مازال تشوفوه فادا من المسمني دخماكن ديجا وين بركات دا نايض وانتي سنات ني غاد زعما تدهن المقليه تخمم شويه زيت سوبانسون مشويه محجب من طفله فورم قلبت ابري زعما ستكيما كيستكيا كي باش تعاون ما تبقى رابيد ابري ثورين كتكملاك المحاجبات هادو على غروان باش كانوا ندينا كذا كيستخدم الصين المقليوات كي باش كفو رابيد مواثن محجب ميت كيفاه كسوسكويا فرانشمون فانت دلالي ثنت مليح ان شاء الله الله راسي تقوسي تعجباون تفيدي مديس خمم دد المحجب زرا بيس تو الموند كيحمل المحجب زعما تدخمض ما كشتوا ما كنفذو ابرا كون زعما مس نخمم ثقرا حار داخل نكوس نخدم مرة في الجات وكراويو مي تفانت تلقى قانين مليح خاطر نسرق مليح لاباط ونديز معايا تتولي كي تفانت داخل فهاكي تولي مكايا رقيقيت مليح مثلا جون الله راسي تقوسي نيزيتي با يتخمم جيم وثابوني مع لاشين ابونيت تبارطاجي من لاشين كاع دوكا الحباب نوال او ندينا هي بقى على خير الله وسطني ان شاء الله باي باي.